عمرك سمعت قبل كده عن موبايل لسه ما تمش 24 ساعة من الإعلان عنه ويتحجز منه أكتر من 3 مليون نسخة؟ لا، وخد الأغرب إنه جهاز أول مرة يتصنع بالشكل ده، يعني لسه أول تجربة. موبايل هواوي ميت اكس تي، أو زي ما بنقول هنا في مصر الموبايل هواوي ميت اكس تي. موبايل أي حد يقدر يفكر فيه، بس مش أي حد يقدر يصنعه. ودي كانت الجملة الشهيرة لريتشارد يو، المدير التنفيذي لشركة هواوي، في المؤتمر اللي أعلنوا فيه عن الميت اكس تي. اتحجز منه 3 مليون و600 ألف نسخة. ولو مش مدرك مدى ضخامة الرقم ده، فأحب أوضح لك إنه رقم كبير جدا جدا كانطلاقة لجهاز لسه جديد بالكامل. الميت اكس تي اللي خطف الأنظار وأكل الجو من مؤتمر أبل اللي أعلنوا فيه عن الآيفون 16. وهنا نسأل السؤال المهم، هل هينزل قريب في السعر لآيفون 16 ويبدأ ينافس شركة أبل ويضرب الضربة القاضية؟ لكن للأسف خليني أقول لك إنه نازل تقريبا بضعف سعر الآيفون 16، وسعره 2780 دولار، وده ما يعادل 135 ألف جنيه مصري تقريبا. فلما ينزل لك هنا مصر وتحب تشتريه من التجار المصريين الحلوين، فتحتاج انك تاخد قرض من البنك مش اقل من 250,000 جنيه علشان تقدر تشتريه. وخليني اقول لك ليه سعره غالي كده، ده بعد ما تعمل لايك للفيديو. اولا، هو اول جهاز في العالم بشاشة قابلة للطي 3 مرات، وده يخليك تستخدمه كموبايل وكموبايلين مختلفين وكتابلت وكلابتوب. كده نوعا ما عرفنا ليه سعره غالي كده، لان انت معاك 4 اجهزة في جهاز واحد. اما باقي المواصفات فهي تعتبر مواصفات عادية للفئة السعرية، اللي انا مش عارف اقول عليها فلاج شيب، او ممكن نسميها سوبر فلاج شيب. بيجي بشاشة اوليد بمعدل تحديث 120 هرتز مع معالج كيرن 9010، ونازل 16 جيجا رام في الثلاث نسخ، 256 وال 512 وال1 تيرا. وجايب بطارية 5600 ملي امبير بتدعم الشحن السريع 66 واط، و50 واط للتشارجر وايرلس او الشحن اللاسلكي. كاميرا اساسية 50 ميجا بكسل، و12 ميجا بكسل للكاميرا التانية والوايد الترا. تفتكر جهاز زي ده وبالسعر ده ممكن ينجح في مصر؟ أنا حمزة صبري، بقدم محتوى عن كل ما هو جديد. فولو وخليك متابع العالم.